السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكل المبتدئين في الرسم شاهد هذا المنظر وابدأ بمثل هذه المناظر السهلة البسيطة. الخطوط المبدئية اللي أنا بعملها دي هي من أهم المراحل في الرسم، تحديد المساحات. على سبيل المثال حددنا الآن مساحة الأشجار ومساحة الطريق الحتة الصغيرة دي، ومساحة السماء والمية الأجزاء الباقية. شوف وأنا بدي منطقة السماء. طبعا الأشجار قسمت المنطقة لإيه؟ لجزئين. هنعمل جزئية بجزئية وده بيسهل علينا في المساحات الكبيرة. طبعا ده منظر كبير، المنظر اللي معنا ده منظر كبير جدا. هندي كل مساحة لوحدها وندمج ألوانها لوحدها بالشكل اللي هنشوفه مع بعض. اللي أنا عايز أقوله إن أنت كرسام مبتدئ ابدأ بالمناظر البسيطة السهلة دي، وبعد كده زود في العناصر. ده هيدعمك نفسيا دعم كبير جدا، ويجعلك تستمر ولا تحبط. طبعا الإنسان في البداية أو الفنان في البداية كده بيكون عايز يرسم عناصر كتيرة وعايز يحط كل العناصر في المنظر، وده بيسبب الإحباط ليك في بداية مشوارك الفني. دايما بنصح وأقول إن الرسام المبتدئ يرسم منظر بسيط زي المنظر اللي هنرسمه ده، و... و... ويرسم من صورة، ما يرسمش من خياله. لأن أنت في بداية مشوارك الفني خيالك مش واسع وما عندكش الثقافة الكافية بالنسبة لعناصر الطبيعة. اللي بيحصل إنك بترسم منظر ملوش أي معنى، وده في بدايتك خطير جدا لأنه بيسبب لك الإحباط. تابع معايا ولاحظ هذا المنظر البسيط ولكنه رائع. بإمكانك أن تنشئ هذا المنظر على حائط كبير أو على لوحة صغيرة، والمنظر ده هيفجر عندك أفكار كتيرة وهيدعمك نفسيا إنك تكمل وتصل إلى الاحتراف في أقرب وقت بإذن الله تعالى. الآن بنملى مساحة المياه ومساحة السماء، وسيبنا الأرضية الخفيفة، الجزء اليابس الأرض، والجزء اللي هيكون في الشجر اللي احنا بدأنا فيه بالفعل الآن. طبعا بدأنا بلون رصاصي زي ما احنا شايفين، وبعد كده هنضرب عليه بضربات باللون الأبيض فتظهر ملامح وأغصان الأشجار. وهو منظر خيالي عامة، يعني المنظر ده فكرته بسيطة وإن شاء الله تعجبكم ويطلع النهاية يعني مقبولة وجميلة. جزئيتين بالنسبة لمساحة الشجر، ملينا جزئية والجزئية التانية دي أشجار أبعد شوية، والجزء التاني اللي هو الأفقي ده ده هيكون أرضية طالع على الشجر، وانعكاس الأشجار في المياه بهذا الشكل الذي نراه. كما قلنا منظر بسيط وسهل، عناصر بسيطة جدا، ابدأ بيه. وارسم المنظر ده بالأخص يعني، أو غيره من المناظر البسيطة. يعني ده منظر من المناظر البسيطة السهلة. ابدأ الفكرة إنك تبدأ بمنظر زي ده، يعني ابدأ وجرب وشوف النتيجة، لعلها تكون يعني بداية ولحظة انطلاق لعالم الاحتراف. احتراف في الرسم. الرسم من المواهب الرائعة
الجميلة اللي من خلالها بتعبر عن أشياء كثيرة جدا من الممكن ألا تستطيع التعبير عنها بالكلمات أو ما شابه ذلك. وبيديك فرصة إنك تخرج ما بداخلك من أفكار لتصبح يعني حاجة محسوسة، طبعا بحاسة البصر، وبيثبت أحاسيس ومعاني قد تكون معاني جميلة جدا وأحاسيس جميلة جدا، وتندثر في خضم الحياة والأحداث الكثيرة، ولكن بلوحة وبمشهد أنت عملته بتظل هذه الأحاسيس محفوظة ومثبتة. شيء رائع أن يتحول الخيال إلى واقع محسوس وملموس، ودي القيمة الحقيقية لإيه؟ للفنون المختلفة، وهي يعني غذاء أو نوع من أغذية الروح. واللي بيبحث عنها يعني هذا الغذاء أو هذا النوع من التغذية الروحية لا يبحث عنها طبعا إلا المرفهين من الناس، اللي هو أصلا توفرت عنده يعني غذاء الجسد، ما عادش ناعي هم أكل وشرب وكلام من ده، خلاص هو وصل لليفل معين في الحياة، بيبدأ يبحث عن مثل هذه الأحاسيس ومثل هذه الأغذية. ولذلك يعني الفنون بأنواعها هي تيست قوي جدا ومؤشر ودليل على غنى الأمة أو فقرها. يعني أي أمة عندما تغتني وترتفع مؤشرات الرفاهية عندهم، بيبدأ اهتمامهم بالفنون ومثل هذه الأشياء، بعكس الأمم طبعا الجائعة أو الأمم اللي هي يعني تعاني من الفقر، بينحوا مثل هذه الفنون جانبا. محدش فايق للكلام ده، ولم يعني لم يؤمن بالنسبة لغذاء الجسد أصلا. فطبعا غذاء الجسد يلهي، فلا يفكرون في مثل هذه الفنون، والكلام ده ما بيكونش ذات قيمة، وإذا مر عليه بينبسط أو بيفرح بشكل اللوحة، ولكن مش ده اللي شغله. فيعني أنا عايز أقول إن كل ما الأمة ارتقت وكل ما الناس شبعت، كل ما اتجهت إلى الفنون وتقدير الفنون والاستمتاع بالفنون، وده بالنسبة للفئة دي لا يقدر بثمن. ولذلك نسمع عن لوحات باهظة جدا في الأسعار والثمن، وتستغرب. طبعا اللي بيقبل على مثل هذا نفوس خلاص، هو الماديات لا تشكل عنده أي عبء أو تفكير، يبدأ يبحث عن هذه الأحاسيس وهذا المعنى الذي نتحدث فيه. وهنا تكمن يعني أهمية ليه يعني كتير من الناس بيستغرب، يقول لك فلان اشترى لوحة بكذا، أو تقدير طبعا الفنون المختلفة، اللي بيقدر هذا جدا وبيكون تقديره المادي عالي جدا لمثل هذه الفنون، كما قلنا الإنسان اللي خلاص شبع ويبدأ يدور على الأحاسيس، نفسه في يعني يثبت إحساس معين بيفكروا بالطفولة، إحساس معين بيفكروا بوقت من الأوقات كان فيه سعيد جدا، لحظات ارتباطي وزواجي وهكذا. الأشياء الفنية دي بتثبت هذا، ودي فلسفة قيمة الأعمال الفنية. على سبيل المثال أنت ممكن تسمع أغنية، طبعا أنا
مش الأغاني وكده، مش بقول يعني، أنا طبعا بالنسبة لي ما بسمعش الأغاني، يعني هي لا تجوز. ولكن ممكن تسمع أغنية تفكرك بالماضي، تفكرك بطفولتك، تفكرك ببلد معينة كنت انت فيها، تفكرك بحب قديم. فتفضل الأغنية دي معاك مدى الحياة، بتفكرك بهذا الأمر. وكذلك اللوحات ورسمة معينة بتثبت إحساس وبتثبت معاني. ودي قيمة غالية جدا عند أصحاب طبعا كما قلنا الناس المرفهة اللي هي شبعت ماديا، تبدأ تفكر في المعنويات. المعنويات دي قيمتها عالية جدا. دايما المعنويات هي أكبر قيمة على الإطلاق، وخصوصا للناس اللي شبعت من ناحية الماديات. في الختام يعني وصلنا لنهاية رحلتنا، يا رب نكون استمتعنا واستفدنا اليوم. داعيا الله عز وجل للجميع بالتوفيق والسعادة والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.